السلام عليكم. Je me présente. Je suis algérienne et fière de l'être. Et je suis musulmane aussi. Et pour vous dire, je suis contre ces barbares, je suis contre ces terroristes et je soutiens les victimes. Dans l'islam, on n'a jamais autorisé qui que ce soit de tuer quelqu'un. C'est pas l'islam. Ne mettez pas la faute sur l'islam. كيما يقول لك اليوم je te passe message على هادوك les microbes حاشا اللي ما يستاهلش اللي راهم ينوضوا لنا في الفتنه. نتوما راكم درقين ريصانكم في بلادكم، ياه راكم درقين ريصانكم خازنين مور clavier وتعايروا في الناس اللي دايرين des photos تاع la France. C'est juste une photo هادي. Bon ما عليناش. هادوك الناس اللي راكم تعايروا فيهم، علاش راكم تعايروا فيهم؟ علاش صرات حاجه في l'Algérie وهما جاو contre l'Algérie؟ راني نقول لكم كاع حنا les Algériens كاع نبغوا بلادنا. حنا ما راناش قاعدين في بلاد، ما راناش في بلادنا parce que les microbes اللي كيما نتوما حاشا اللي ما يستاهلش ما نجموش نعيشوا معاهم. تما نتوما راكم درقين في ريسانكم، راكم تشعلوا في فتنه. Non، ماشي كاع les Algériens كيف كيف. هاي والله انا je suis algérienne mais voilà je fais كيما يقول لك ماشي كاع كيف كيف les Algériens. T'as des Algériens cultivés, des Algériens voilà. ماشي كاع les Algériens يبغوا الفتنه. نتوما تبغي الفتنه، حنا ما نبغوهاش. الشعب اللي مات، الشعب اللي مات، ماشي حكومه اللي ماتت. في التالي تتكلم غير في الشعبي، ما تتكلمش في الحكومه. علاش راكم تنوضوا لنا في الفتنه يا رب العالي؟ علاه ها تبغوا فلسطين وتبغوا la Syrie؟ روحوا حاربوا. ماشي قاعدين كيما هذاك بنات الدعاره خازنين اللي ماشي ما يخلصوهمش قاعدين هنا يتبدلوا في الناس. روحوا ديروا الحرب. Ben oui, parce que دروك انا ولا بنت خالتك ولا ولد خالك ولا راه عايش en France، راه عايش في Paris، c'est normal، c'est normal يجي مع هاد les victimes اللي ماتوا. الشعبي اللي مات يا رب العالي، يا الشعبي اللي مات. ما تفهموش العربيه ها؟ Mais ما تبغوش la France. علاش راكم تريسكو عماركم؟ ها راكم تريسكو عماركم في بوطي باش تجيو en France. ها mais ما تبغيش la France، ما تلبس لاكوست، ما تشربش كوكا، ما تشربش فونتا. Ben oui، قعد كيما قال لك بومدين الله يرحمه، نقعدو حنا في حنا ناكلو كابريس ولا شاقال. اما تلعبوها لناش بركم ما تنوضونا في الفتنه يا رب العالي، بركم ما تنوضونا في الفتنه. حنا ما راناش باغيين الارهاب، حنايا on est contre ces monstres. حنا رانا contre الارهاب. حنا الارهاب mais كان يطرف فينا soi-disant ارهاب حكومه، je dirais plutôt حكومه الجزائريه mais كانت تدبح فينا وتطرف فينا. ما كنتوش تبغوا تما. علاش؟ Parce que الشعبي اللي كان يموت. هنا تاني en France الشعبي اللي مات. حرام عليكم، حرام عليكم. شوالا هذا قلب ولا شوالا اللي عندكم؟ ما تخلطوش tout le monde، ما تخلطوش tout le monde، ما تخلطوش كاع الناس. La France ما راهش فيها غير الكور اللي راه عايش فيها، ماشي غير كور. فرنسا راه فيها كاع les nationalités راه فيها. Faut pas tout mélanger, ne mélangez pas tout. Déjà زوج جزائريين ماتوا، ثلاثه توانسه ماتوا، عرب كيفنا مسلمين ماتوا. علاش راكم تخلطوا لنا في جدنا الكلب؟ علاه؟ علاش راكم تنوضوا لنا في فتنه؟ علاه؟ خطينا من الفتنه، خطونا من الفتنه الرب العالي. نادين باباك. خطونا من الفتنه. تالي فيكم يبكي على فرنسا، تالي فيكم يخون الذهب جداته ولا لمه باش يجي en France. ها بركو حنا ماشي حركه، بركم تعايروا فينا مالكم؟ نعلو الشيطان، نعلو الشيطان، بركم تعايروا في الحركه مالكم؟ مالك تجي هنايا en France تقول لي حركيه، الراس تاعك نطرفه لك بالشفره والله. نوضونا في الفتنه الرب العالي. Parce que نتوما راكم مدرقين ريسانكم في بلادكم ياك. انا على الشيطان بالكم، على الشيطان. نبغوا بلادنا، ما كاش اللي ما يبغيش بلاده. بلادنا كون جات مسقمه كورانا فيها يا الخماج. حكومة نوضوا، بلادكم مازالها مستعمره. نتوما زعما راكم في الاستقلال، بلادكم مازالها مستعمرة يا الشواده. ما حكمتوا لا في يديكم لا في العلم لا والو. الشهداء وما راهم قاضبينها في الجنه. شوفوا نتوما كماميركم يا وجوه الشر. ها مالكم نتوما مسلمين؟ كباريات شكون حالهم؟ كباريات شكون حالهم؟ من نتوما مسلمين؟ او بلادكم اللي راهم يطيحوا في غناهم معريين رواحهم. سقدوا بلادكم، نقوها بلادكم، بعد روحوا ديروا هنا la loi. اروحوا هنا يديروا la loi وعايروا الناس، عايروا الناس. يا رب العالي، حنا رانا مع اللي ماتوا، ما راناش مع فرنسا، رانا مع اللي ماتوا، الشعبي اللي مات. نعلو الشيطان، تقوا ربي، تقوا ربي، نعلو الشيطان، نعلو الشيطان. بركم ما ديروا لنا في فتنة يا رب العالي، بركم ما ديروا لنا في الفتنة، بركم ما ديروا لنا في الفتنة الخماج. ينعدين باباكم، ينعدين باباكم، ينعدين باباكم، يا طحاحنا يا رخاص.